صباح الخير شباب، ويانا شاملي بأسود في التصوير، وهذا الشاملي رجع شباب يجي ويا الطيور وفلت ويا خنجرلي ما ادري شنو. صراحة جزعنا لان الطيور. هنقطع ونرجع وياكم، ورجع لكم من جديد شباب، وهذا الشاملي البسود ويانا. هنسد الفيديو وبس توقف دقائق يعني. رجعنا وياكم شباب، وهذا الشامل ويانا بعده. خلينا نشوف اخر الاخبار شنو. نوقف الفيديو شوية. وهذا الشاملي والحمام تعب مال، الله شاهد مال. رجعنا وياكم شباب، وهذا الشاملي قام يطورف. ولا احنا شباب وننهي المقطع، والشاملي شرد. يلا في مال الله شباب، لا تنسونا باللايك والاشتراك بالقناة على مود ننشر لكم شكو شي حلو، فرخات منا وغاد. هسه عندنا صغار نريد نخرجهن نصورهن لكم اول باول. المشاركة شباب، الفزعة الفزعة.